وهاي التكملة مثل ما وعدتكم. طبعا هنا يقول حماد رجعني، وهنا تواجهت ويا واحد وقتلته، وبعدين شفت له هاي الانسان اللطيف ما يعرف يلعب طبعا، بس هذولاك هي وحش بطل والله بطل. هنا شوي سرعت الفيديو على مود طولنا. هنا شردت، هنا هو شمر سموك زين، فهنا هو يريد يقتلني فما اقدر يقتلني وقمت يمين يسار نخدعه، نروح هيج ونرجع، لا اجي قدامي الكعبة اريد اهيل. هنا طبعا دمي صار كلش قليل وما اقدر اركض، يا حرام دمي اريد يريب. لا لا وخر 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 اشرد يا حمري. اخ اريد اركض منه ما اقدر. طبعا هنا الا شوي كان يقتلني، خلي الدم الزون راح يجيني هسه، اريد افلت الزون راح يجي افلت. هنا.